1 2 3 4. غسلوا البقدونس وفرموهم خشن. بنشيل عنق البندورة، قطعنا البندورة دويرات وهلا بنفرمهم ناعم. بس تشتروا نعنع من السوق شموا ريحة النعنع لتكون ريحته زنخة. بنلفهم وبنفرمهم ناعم. بفرم بصلة ناعمة وبحطها فوق البندورة، ويلا لحتى نخلطهم مع بعض. وبنحط كمشتين رز مصري، بنحط لهم زيت زيتون، بنعصر الحمضات. وهلا رح نحط البهارات، قرفة، حر احمر خشن بيعطي نكهة كثير طيبة، ما تكتروا شوي. وهيدي رشة كمون، انا بحب احط لها سماق بتعطي هيك لسعة حموضة. وهيدي رشة ملح. وهيدي الحشوة جاهزة وبنخلطها كثير منيح. بنغسل البطاطا وبنقشرها وبنقطعها روندلات بهيدي، وبتصفوهم بكعب الطنجرة. بنصف البندورة فوق البطاطا، وبنوزع شوية بصل فوق البندورة. بعد ما غلوا الميات لنسقط الورقات. بعد ما غليناهم 5 دقايق بنرفعهم عن النار. حبة الورق العنب ليكو ما شاء الله هيدي من عند دارنا، ومن هون ناعمة هيدي بدي خليها لبرا. نبلش نحط الحشوة، كتروا حشوة ها، اوعى تقللوا. ليكو ما اسهل لفة على اليمين وعلى الشمال، وبنبرمها بهيدي الطريقة. إذا في عندكم ورق عنب مخزق تفرشوهم بكعب الطنجرة كمان. بنبلش نستف الورق عنب بالطنجرة، بس بين لي الصحن، وبنتقلهم بالصحن. وهلا بدنا نوزع هاي المي اللي طلعت من حشوة الخضرة، وهلا بنتقلهم. هلا شو رح نعمل؟ رح نتركهم لحتى يغلوا. بعد ما يغلوا بنخفف النار وبنتركهم ساعتين على نار هادية. غير شكل.